هبطات فوق 3 و اكس وهذه غتحط في درجه ها هي 4 هذا في الضمير. نجيو لهنا ناقص هاد الجوج مع هاد الجوج 4 اكس هنا غادي نهبطو الدرجه غتبقى وحده زائد 5 هذه مشات صافي الله عليها. كان شي عدد هنا جو سي با 3 على 6 هذا صفر صافي هذه هي الداله المشتقه. بون بطبيعه الحال راه طبقناها هكذا غير بالزربه ها جوج هبطات شوفوا هذه هبطات وهنا نقصات بدرجه هي هذه ها هي هبطات وهنا نقصات بدرجه. دونك حتى الدماغ ديالنا ها الا تدرب صافي راه كتولي تلقائيه ولا اوتوماتيك ها ولا سبونطاني سي فو فولي. دونك غندوزو لواحد النوع اخر. البارح شفنا اف سور جي ديريفي هي اف بريم جي موان جي بريم اف سور جي كاري. لاحظ تكون هذه مشتقه واحده هنا مقام الماء سميتو البسط والمقام كنبداو بالبسط هنا الداله كنديرو الاشتقاق ديالها وهذه كنستافدو بها كنقصو منها هذه كاشتقاق في هذه كنديرو اشتقاق هنا وهنا الجي كنستافدو بها. غنديرو التطبيق. الوغ اف لي اكس تساوي 4 اكس ناقص 1 على 7 اكس زائد 2. الوغ اف بريم دو اكس غادي نكتب بعدا القاعده ها هي الاولى الفوقانيه هي 4 اكس ناقص 1 هذا اش كندير له كنقلب لها على الاشتقاق هذه كنحتفظ بها 7 اكس زائد 2 متفقين ناقص. Bon, je vais voir ce que j'aurai de l'espace. Bon, il vaut mieux que je décale ceci. Hein? Il vaut mieux نكتبو من التحت لأن للمرحلة الأولى نبينوها اف بريم دو اكس إيكال قلنا هذه 4 اكس ناقص 1 ديريفي فاش في 7 زائد 2 7 اكس زائد 2 هذه ما قستهاش ناقص هذه غادي ندير لها الاشتقاق وهذه غادي نحتفظ بها يعني ناقص 7 اكس زائد 2 ديريفي فاش في 4 اكس ناقص 1 ها هي هنا ديريفي وهنا لا هذه ديريفي هنا وهذه هنا لا على اش 7 اكس زائد 2 أس 2 واضح غادي نمشي على بركة الله. هذه ديريفي بحال مجموع دالتين هذوك اللي كنت تكون قبيله او زائد في ديريفي هي هذه ديريفي دونك الديريفي ديال هذه هنا راه أس 1 يعني واحد غادي يهبط هنا هي 4 و الديريفي ديال اكس هي 1 دونك ها هي بقات لي 4 هنا 4 عاملين لاش 7 اكس زائد 2 ناقص هنا غندخل الديريفي ديال اكس هي 1 7 هي ناقص 7 على في 4 اكس ناقص 1 الكل على 7 اكس زائد 2 أس 2 واضح. U sur V dérivé U prime V moins V prime U sur U carré sur V carré je m'excuse sur V carré c'est ce que j'ai fait. هذه ديريفي ها هي في هذه ناقص هذه ديريفي في هذه على مقام أس 2. بون غادي نكمل العمليات ديالي هنا فيت في ما بقاش دونك غادي هذه 4 في 7 28 اكس سي سا و 4 في 2 8 وندوز لهذه ناقص 7 في 4 28 اكس هذه في هذه وهذه في هذه هي زائد 7 الكل على 7 اكس زائد 2 أس 2. هذه مع هذه غتمشي غتبقى لي 8 زائد 7 هي 15. إذا لا ديريفي ديالي هنا جو بو لا بوزي دو سيت فاسون هذه ديريفي إيكال هذه dérivé égale quoi est égal à 15 sur 7x plus 1. Vous voyez au carré. Moins, plus 28 moins 28 c'est 0. 8 plus 7 c'est 15 sur. Donc la dérivée la voilà.
واخا جيفاس. لاحظوا واحد القضيه هنا، انا راه تعجبني ديطاي دي شوز تري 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 امبورطونط. لاحظوا هاد 4 اكس اللي شفنا دابا ناقص واحد على 7 اكس زائد 2. لاحظوا معايا سيرتو لي كاين لي سيونس ماتيماتيك، بون حتى لي سيونس فيزيك سا نوبيش با. لاحظوا هادي 7 وهادي 4، الا درت انا 7 في بون انا بغيت تبان لي 7 هنا، 7 على 4 في اكس في 4 اكس ناقص 1، لاحظوا على 7 اكس زائد 2، 7 على 4. واش درت شي حاجه حتى لهنا؟ غتقولوا لي ما درتي والو، لان هذه مع هذه تخسلات غتبقى لي هذه ها هي وهذه ها هي، ولكن غادي نخرج هذا الربعه لهنا ونرد هذا السبعه لهنا. ردوا البال، غنخرج الربعه، 4 على 4 هي 1، وهنا غترجع 7، اذن هي 7 اكس ناقص 7 على 4. ما تنساوش هذه اللي دخلتوها لهنا راه هنا، واضح؟ داكور. دونك بانت هنا غادي نخليوها 7 على 4 الا قلبناها هي 4 على 7 مقلوبين، الا طلعنا للفوق واش طلعنا تساوي على 7 اكس زائد 2. هاد 4 على 7 خليها انا هنا، هادي 7 اكس ناقص 7 على 4 نخليها هنا. ولاحظوا هنا اش غادي ندير، 7 اكس وغادي نبين هاد ناقص 7 على 4 ما عنديش، هادي 2 كاينه ونزيد 7 على 4 اللي ما كانتش ها هي. دونك هادي مع هادي ما كايناش، صافي بقات لي هاد الجوج ديال هنا. ولكن دابا اش بينت؟ راه بين شي حاجه هنا، هادي هي اللي عندي بها الغرض. هادي غادي لواحد المقام، داكوغ، هادي غادي لواحد المقام هنا، ولا نديروها في الونفير، جو ميكس غنديرها بالمقلوب احسن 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 احسن. بلوس 2 ياك هنا جوج، ياك هنا غادي نبينها، هنا غادي نبين هذاك العدد ياك. الوغ هنا صافو ميو، هنا غادي ندير زائد 2 ها هي بحالها، ناقص 2 ناقص 7 على 4. واش متفقين معايا؟ متفقين ها؟ 7 اكس هي ناقص 7 على 4 هي زائد 2 ناقص 2 هي صفر، ولكن انا غادي نحتفظ بهذا الشويه هذا اللي هنا وهذا. دونك غادي اش نكتب؟ 4 على 7 عامل ل 7 اكس زائد 2 على 7 اكس زائد 2. هنا هذه غادي نوحد المقام 4 في 7، 4 في 2 8 ناقص 8 ناقص 7 هي ناقص 15، هي ناقص 15 على 7 اكس ناقص 15 على 4 بطبيعة الحال على اكس زائد 2. واش متفقين معايا؟ كيكس هذا على هذا وهذا على هذا، وغير هذا حسبتو 4 في 2 8 هي 15 على 4. ولكن هنا سي تري سبيكتاكولير، لاحظوا اش غادي يبقى، هادي 1 ناقص 15 على 4 على 7 اكس زائد 2. غادي تقولوا لي علاش كاع تهرس الراس وهادشي؟ فيها بزاف د الحوايج. فيها اولا في لي ليميت، في المشكل لي ليميت تسهل القضيه ها وحده. فيها في واحد القضيه اخرى عاود الا بغيتو الداله العكسيه هي ساهلت، ما بقاش هادشي كله هنا. وفي الاشتقاق ديال هذا شنو هو؟ هذا الديريفي ديالو سي زيرو، اش كيبقى لنا؟ الديريفي ديال 1 سور او، 1 سور او، شوفوا 1 سور او dérivé, c'est quoi? C'est moins 1 sur u carré. C'est moins 1 u prime sur u carré. إلا جينا لهادي نديرو لها هي 7 سور هادي و كاري فين شفتوها؟ هي اللي لقينا لا ديريفي ديال قبيل.
هادي سي تري امبورطون، هاد لو تروك اللي درت انا هنا باش دوزو ما يبقاش الاكس هنا الفوق، هادشي هو الهدف. بون هادي غير دخلتها هنايا، وزالي فوار ونزالون لي فوار حتى في المات في لانفيني، هادي سي زيرو، واش كيبقى؟ ها لا ليميت في لانفيني هذا سي زيرو، في بلوس لانفيني هذا سي زيرو، في موان لانفيني سي زيرو، سي كلير. هكا تبقى 4 على 7. لاحظوها فاش كيكون اكبر درجه هي 4 اكس على 7 اكس كتختزل وكتبقى 4 على 7. اذا نسيت هنا غير جات بهذه القضيه هذا الشكل، وانا بغيت نشير لها واستسمح. يلا ندوزو نكملو سكيي بلو سبيسيفيك. غير بارفوا كيبانو دي تروك كو جو في que je vais faire passer. J'ai des trucs اللي هما pour simplifier la chose. Bon, عندنا عاود x على x أس 2 ناقص 3. هذه f ل x حتى هي قالوا لنا حسبوا الدالة المشتقة ديالها. داكور؟ الوغ فيت في دونك f بريم دو x كنعرف دابا الله راكم غادي تطلقوا هي هذه ديريفي. شوف دونك غادي نكملها معاك، انا بغيت تكونوا توصلتوا معايا نحسبوها بلا ما نبداو ندوزو نديرو داك. يلا سيروا معايا عاد شوف اش قلنا. غادي نطبقوا القاعده ديالنا او سور في ديريفي هي او بريم في موان في بريم او سور في كاري، سي صا. هذه اللي تكون عندنا. الوغ ها في ا اف ديريفي دو اكس هي واحد فوا هذه غادي نحتفظوا بها موان هذه غادي نحتفظوا بها، وهذه الديريفي ديالها هذه هي جوج اكس، والديريفي ديال هذه هي زيرو، ها هي موان دوز اكس فوا هاد الاكس اللي بقات ها هي على اش هذه أس 2 اكس ناقص 3 أس 2 ها هي. او بريم هي 1 واحتفظنا بفي ها هي. في بريم هذه كامله هاد الجوج هبطات جوج اكس لما كنهبطوا بدرجه جوج اكس كانت هنا جوج غتبقى واحد اكس أس 1 هي اكس. هذا ثابت كيمشي جوج اكس ها هي. فاش في هذه في او هي اكس. بون اون كونتيني دونك اف بريم دو اكس ايكال اكس كاري موان 3 وهذه اكس فوا اكس كاري موان 2 اكس كاري سور اكس كاري موان 3 لو تو او كاري، سي صا. دونك اف بريم دو اكس ايكال هذه مع هذه هذا موان بلوس هي موان si vous voulez moins x carré moins 3 ou la moins 3 moins x carré comme vous voulez égale moins 3 moins x carré sur x carré moins 3 le taux au carré. Voilà, c'est vite fait. Alors je m'approche d'un out يعني نبداو نترينيو شويه بشويه دو بروش اون بروش. بون فعلا كاينين بعض التلاميذ اللي راه فعلا غادي يشوفوا هادشي اللي كندير ساهل غادي يقولوا بون جو سوي ديزولي فريمون ديزولي لان سي سامبل وي سي فري ولكن انا جو في انيسيي votre cervelle pour qu'il régénère ou bien qu'il se rappelle de ces trucs là. هذا هو الغرض عندي انا. بغيت زعما واخا راكم شفتوا يعني ما كاين مشكل ندوزو غير كنعاودوه باش بحيث غندوزو للدراسه الدوام غادي نبدا نحل لكم على هاد الشريط هذا باش حتى اللي عنده مشكل يرجع يشوف شي حوايج اللي عنده فيهم صعوبات. الوغ عندنا كاتريامون اف لي اكس هذا 4 ياك 4 اف لي اكس كتساوي 6 جذر اكس. الوغ هذا بجوج طرق غادي نخدم. غادي ندير واحد الطريقه الاولى بعدا غادي نكتبها على هذا الشكل اكس. اشنو هو الجذر؟ جذر ا هو شنو؟ راه بحال درنا جوج هنا هو ا أس 1 على جوج جذر. هذا هو الجذر ديال اللي كنعرفوا العادي ديالنا اللي كنا كنعرفوا من التاسعه والثامنه. جذر ا راه هو ا أس 1 على 2. هذا راكم داز قدامكم. يعني علاش انا كتبت هذه الكتابه هذه؟ باش تولي عندي هذه أس ان بحال خديت ان هي 1 على جوج غنطبق عليها نفس الشيء. لاحظوا ديريفي اف اكس ديريفي هذه ثابته قلنا كتبقى الديريفي ديال هذه هي ان دومي كتهبط وكنديرو اكس ديريفي ها هي او وكنشدو هذيك او 1 على جوج ناقص 1 تكون واخا
f prime li x égale 6 dérivé ديال x هي x dérivé ديال x هي x وهذا 1 demi ها هو 6 divisé par 2 ولا في 1 demi 1 fois وهنا x 1 على 2 ناقص 2 على 2 وحنا المقام هي شنو؟ هي 6 على 2 هي 3 وهنا x اشنو؟ 1 ناقص 2 هي ناقص 1 على 2 كنعرفوا عاود ا اس ناقص ان هي 1 على ا اس ان دونك غادي نهبط هذه لتحت اش غتولي عندي اف بريم دو اكس ايكال 3 سور اكس على بيسونس 1 دومي وشنو هي هذيك هي اكس جذر اكس فوالا دونك هذه علاش مشيت لها هكذا لان في الغالب الاساتذه اللي كيعطيوكم في الدرس اش كيقول لكم تيقول لكم جذر U dérivé, c'est quoi? احنا ناخذ غير جذر x dérivé هي 1 على جذر x وكاينه 1 دومي هنا شتي 1 دومي الراسي ولا هي نورمالمون كاين اللي كيدير لها او وكيدير هنا دار لها هنا باش هاد او تقدر تكون مش سي با او داخل اكس كاري بلوس كذا دونك سي اون فونكسيون كيدير او بريم هكذا كاين اللي كيدير لها هكا كاينين حيت كتكون عندكم غير جذر اكس بوحدها ديريفي اللي هي نورمالمون الا درنا طبقنا عليها هادي هي اكس بريم سور 2 اكس ولا درنا اكس بريم شنو هي اكس بريم هي 1 على 2 جذر اكس بون بليزيور فاسون كل واحد الاساتذه كي كيحطها كل واحد كيدير لها ولكن اما حفظوا هذه واما هذه كتخدموا بها هذا النوع والنوع الاخر جميع الانواع ما عدا كوسينوس سينوس مثلا لي فونكسيون تريغونوميتريك يعني الحساب المثلثي ولا les fonctions logarithmiques et les fonctions exponentielles qu'on va voir, ou là les arcs sin, les arcs cosinus, d'autres fonctions, c'est-à-dire pour ne pas exagérer, la formule peut faire tout, mais la majorité des exercices. C'est clair? Bon, إذا نتوما لكم اختيار واسع النهارده. دابا كنا خديتها هكذا 6 جذر اكس ياك ديريفي وبغيت نطبق هذا الشيء اللي قالوا لي هما هنا غادي ندير هي 6 فاش في جذر اكس ديريفي سي صا باش قلنا هذا الثابته ولا لا كونستونت كتخرج على برا هنا ياك الوغ الديريفي ديال هذا نطبق عليها هذه ها 6 خليها على برا هذه اكس ديريفي على 2 جذر اكس اكس ديريفي هي 1 اذن هي 6 على 2 جذر اكس غادي نختزل هي 3 على جذر اكس هي هذه اللي لقيتو دونك اختاروا كوم فو فولي ولا بغيتو ان كونساي دو ما بار خدموا بهذه علاش وكون كان جذر ثالث هنا هاد لا فورمول مابقاش خدامه ولكن هذه خدامه جذر رابع جذر ان يعني الفو ميو الا خدمنا بهذه اش طبقنا غير هذه واضح بون alors on continue alors autre chose pour les sciences mathématiques ou bien pour les sciences physiques ou bien pour tout le monde qui veut s'intéresser ou bien alors c'est 4 sinus x moins ou bien plus cosinus de 2x. Alors je vais vous donner un rappel. Bon, je peux effacer ceci. Je vais insérer un rappel là. Alors je vais insérer un rappel ici. Par exemple, A cosinus UX. A
cosinus UX dérivé. A كتبقى هاد الديريفي كنديرو لها U prime لي X وهنا سي سينوس UX. A sinus UX dérivé égale A moins A U prime de X cosinus UX. Alors, cosinus, si je trace les deux fonctions là, je vais voir que ça va donner. Maintenant, cosinus 0, c'est combien? C'est 1. هو اللي هنا واحد. يعني هذا هو الكوسينوس، هذا الزاويه هي الثيتا. إلا بغينا كوسينوس كنديرو هنا. إلا كان 0 هذه طايحه هنا، دونك 1 ماشي باش عقلوا الكوسينوس 0. هنا الكوسينوس وهنا السينوس وهنا كوسينوس. D'accord? Alors, cosinus, c'est 1. Donc, cosinus 0, c'est 1. Sinus, bien sûr, sinus 0 va dire 0, لأن la somme ديال المقارنة égale à 1. Alors, 1 ها هو هنا. cosinus 0, c'est 1. يعني هاد الزاوية هذه 0 غادي يبدا هنا. c'est 1 هنا. والسينوس سي 0 دونك هاهي بادية هنا. الوغ خليو هكذا. الوغ غادي ناخد هنا سي 1. هنا بي سور 2 وهنا بي. كوسينوس بي سور 2 إيكال 0 والسينوس بي سور 2 إيكال 1. لاحظوا كوسينوس هنا بي 1 سي 1 هنا سي 1 وهنا هذا كوسينوس 0 سي 1 وبي سي 0 دونك سي اون فونكسيون décroissante. C'est une fonction décroissante. Sinus 0 c'est 0, ou avec. Donc, à la fonction sinus, on va dire la fonction cosinus. Allez, sinus 0 c'est 0, cosinus 0 c'est 1. Cosinus dial, sinus dial. Je vais tracer ceci. 1. Sinus dial pi sur 2, c'est 1. Madame le sinus. Le cosinus. Le cosinus, elle est décroissante. C'est une fonction décroissante. On a c'est une fonction croissante. Croissante, décroissante. Donc, là, on va dire moins. Moins. Cosinus moins sinus. Machine, sinus moins cosinus. Dérive. C'est clair? Alors, on continue. Donc, ceci est dit, là, nous avons f' de x égale 4 كتبقى dérivé ديال u h cosinus x صافي. هنا بلوس h منا ما كايناش لا كونستانت سي 1 هاد dérivé 2x dérivé بلو موان اللي عندنا هنا ياك dérivé h sinus 2x. Donc f'x égale dérivé de x et x, donc il y a 4 cosinus x moins 2x sinus 2x. Voilà, c'est la dérivée. Donc, on va s'arrêter là et à la prochaine, Inch'Allah.